السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم دائما قناة الاقتصادية اللي هي ليكونوميست ماروكان. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد لابليكاسيون، واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون على لي ميثود دو فالوريزاسيون دي سورسي. كما شفتوا حنا دابا في الشابيتر الثالث اللي هو ليفالياسيون دي ستوك، شفنا فيه اول بوين، اول نقطه في هذا الشابيتر هذا هما لي ميثود دو فالوريزاسيون دي ستوك. اللي شفنا فيهم هما كاينين دو ميثود، كاين لا ميثود ديال لو كو موين بونديري وكاين لا ميثود دو ليبويزمون دي لو. دونك غنديروا ليكزيرسيس ديالنا هو هذا باش نشوف هاد لي دو ميثود، نتعرفوا عليهم ونشوفوا كيفاش غنحسبوهم، كيفاش غنحسبوا لو كو باش نديروا سورتي لهاد لا مارشانديز. قلنا سوا برودوي فيني، سوا مارشانديز، سوا ماتير اي فورنيتور. دونك ليكزامبل ولا ليكزيرسيس دابليكاسيون ديالنا هو هذا. قال لك لي زانفورماسيون كونسيرنون لو ستوك دو ماتير بروميير دو لونتربريز حمدي pour le mois de juin sont les suivants. Donc هو هذا الطابلو. دونك في لو موا دو جوان اللي هو لو موا 6، دونك في لو ان 6 عندنا ستوك انيسيال اللي هو 500 كيلو ب 40 درهم. عندنا لونطري، عندنا دو زونطري، عندنا لونطري في لو 5 6 ديال 1500 وعندنا لونطري ديال لو 14 6 ديال 400 درهم. هنا البري ديال لونطري ديال لو 5 6 كان هو 44 درهم، والبري ديال لونطري ديال لو 14 6 كان هو 52 درهم. هادو دي سورتي، كتشوف هنا البون سورتي، هادو دي سورتي. دونك عندنا 3 سورتي في هاد لو موا 6 وعندنا دو زونطري. دونك لو ستوك انيسيال هو هذا. دونك في ستوك فينال شحال بقى لنا من ستوك انيسيال بلس لي زونطري ولي موان لي سورتي؟ دونك لو سولد ديال ستوك فينال هو 190 كيلو. دونك في لو 36. دونك لو طرافاي افير شنو هو؟ نصوبو لا فيش دو ستوك ديال هاد لا ماتير بروميير. لا فيش دو ستوك ديما هي كتعطينا ستوك انيسيال، لي زونطري اللي داروا، لي سورتي، وفي الاخر كنشدو ستوك فينال. دونك هادي هي لا فيش دو ستوك. دونك لا كوريكسيون ديالنا نبداو بلا ميثود الاولى اللي هي ميثود ديال لو كون موين بونديري. حنا قلنا كاين دو ميثود، ميثود لو كون موين بونديري وكاين لا ميثود ديال ليبويزمون دي لو. دونك لا ميثود الاولى هي الكون موين بونديري، فيها جوج. قلنا كاين لو كون موين يونيتير بونديري اون فان دو بيريود، وكاين لو كون موين يونيتير بونديري ابري شاك اونطري. دونك دابا نشوفوا الاولى اللي هي اون فان دو بيريود. كيفاش كنديتيرمينيوها؟ كنشدو لو ستوك انيسيال كامل اللي عندنا في الديبي ديال لو موا، ونشدو توتال ديال لي زونطري هادشي اون فالور، وكنقسموهم على لي كونتيتي ديال ستوك انيسيال على لي كونتيتي ديال لي زونطري اللي كما كتشوفوا هنايا ديجا. دونك هي عندنا 500 كيلو اللي كانت عندنا في ستوك انيسيال، ودرت اونطري ديال 1500 بلس لونطري ديال 400. دونك كل وحده في القيمه ديالها. دونك حيت حنا كنديتيرمينيو هنا اون فالور، هنا كنقسموها على لي كونتيتي جلوبال. دونك هاي الكونتيتي ديال 500 زائد لا كونتيتي ديال 1500 اللي دخلات في لو 5 6 زائد لا كونتيتي اللي دخلات في لو 14 6. دونك هنا لو كو موين يونيتير بونديري ديال فان دو بيريود هو 44.50. دونك لا فيش دو ستوك ديالنا سولون هاد لا ميثود هادي شنو هي؟ دونك كما كتشوف هنا كنطراسيو هاد الطابلو، كنديرو لي دات ليبولي اللي هي ستوك انيسيال، ولي هنا لي بوردو دونطري مع لي بون دونطري مع لي بون سورتي، وفي الاخر ستوك فينال. دونك لونطري كنديرو لي كولون ديال لونطري مع لي سورتي مع ستوك شحال بقى فيه، يعني بحال لا بالونس ولا السولد. دونك لونطري بطبيعه الحال ديما كنديرو لا كونتيتي مع لو كون يونيتير مع المونطون، يعني 3 كولون كيجيو في كل وحده. دونك بالنسبه عندنا حنا هنا ستوك انيسيال، دونك كنمشيو كنحطوه في ستوك لان هي 500 اللي كانت عندنا في ستوك. لونطري كانت عندنا 1500 هي اللي دخلات في لو 5 6 ب 44 درهم الكيلو، هي 66000. دونك السولد ديالنا شحال هو 500 زائد 1500 هي 2000 كيلوغرام. التوتال هو 20000 زائد 66000 هي 86000. عندنا سورتي، السورتي في لو دي 6 سورتي ديالاش ديال 600 كيلو. 600 كيلو بشحال غنخرجوها؟ غادي نخرجوها بالكو موين يونيتير لي ديتيرمينانا ديال فان دو بيريود اللي هو 44.5. دونك خرجنا 600 من هاد 2000. دونك شحال بقات لنا؟ 1400 بها المونطون ديالها. عاوتاني جات عندنا واحد لونطري هنا ديال 400 ب 52 درهم الكيلو، هي 20800. دونك كانت عندنا 1400 زادت عليها 400 ولات عندنا 1800. ها المونطون ديالها هو 80100، هي 59300 زائد 20800. عندنا واحد السورتي هنا ديال 700 غنخرجوها من 1800. شحال بقات؟ ديما غنخرجوها بالمونطون باللوكو موين
دونك شحال بقات لنا 1100 من 1800 اللي حيدنا منها 700. دونك شحال المونطون بقى هو 48950. عاوتاني جينا خرجنا 900 في 25 في شهر 6 غنخرجوها بالميم كو مويان يونيتير بونديري اللي هو هذا. دونك شحال بقات لنا في التوتال؟ بقات لنا 200 اللي هي لو كو مويان يونيتير بونديري اللي هو دونك السولد ولا ستوك فينال بقات لنا هي 200 ب 44.5 هي 8900. دونك هذه كو مويان يونيتير بونديري اون فان دو بيريود. دونك دابا نشوفوا لو كو مويان يونيتير بونديري ابري اونطري، يعني ابري شاك اونطري شحال عندنا حنا هنايا ديال لي زونطري. عندنا لونطري ديال لو 5 6 وعندنا لونطري ديال لو 14 6. دونك عندنا دو زونطري غادي نحسبوا لو كو مويان يونيتير من بعد كل اونطري. دونك حنا ديما كنشدو لا سوم ديال لي فالور على لا سوم ديال لي كونتيتي. دونك دابا هنا بالنسبه لا فيش دو ستوك ديالنا على حساب هاد لا ميثود هادي ابري شاك اونطري هي هادي. عندنا ستوك انيسيال هي 500، دونك لونطري هي 1500، دونك 1500 دخلت ب 44. دونك شحال هي دونك التوتال شحال غيكون هو سميتو شحال غيكون لو كومويان هو 43. كنشدو 500 في 40 اللي كانت عندنا في ستوك انيسيال زائد لونطري اللي هي 1500 في 44 مقسوم على لي كونتيتي لا كونتيتي ديال ستوك انيسيال زائد لا كونتيتي ديال لونطري اللي هي 43. دونك من بعد لونطري الاول خصنا نبداو نخرجوا لي سورتي اللي غيجيو من بعد هاد لونطري الاول كاملين خصنا نخرجوهم ب 43 درهم الكيلو. دونك ها هو السورتي اللي جا من بعد هاد لونطري الاول اللي هو شحال خرجنا 600. دونك بشحال نخرجوها ب 43 درهم. دونك من 2000 درهم شحال بقات؟ من 2000 كيلو بقات 1400 دائما بنفس الثمن اللي هو 43 درهم. دابا لونطري الثاني خصنا نحسبوا دابا. دونك لونطري الثاني بويسكو غادي يكون عندنا اونطري الثاني دونك خصنا نكالكوليو ليه عاوتاني لو كومويان يونيتير بونديري من بعد هاد لونطري هذا اللي هو في لو 14 6. دونك كنشدو شحال كان عندنا؟ كانت عندنا 1400. دونك ديما كنشوفوا لو ستوك الاخر. دونك 1400 في 43 هي 60000 زائد لونطري اللي هي 400 في 52000 مقسومه على 1400 اللي كانت عندنا زائد 400 اللي دخلات. دونك لو كومويان يونيتير بونديري من بعد هاد لونطري هذا الثاني ديال لو 14 شحال غيكون؟ هو 45. دونك لي سورتي اللي غيجيو كاملين غيخرجوا ب 45 درهم. دونك ها هو السورتي اللي من بعد 700 كيلو شحال خرجنا ب 45. دونك هي 31500. دونك كنحيدو 700 من 1800 السولد شحال غيبقى لنا هو 1100 ب 45 درهم هي 49500. السورتي الثاني غنخرجو 900 غنحيدوها من 1100 دونك غتبقى لنا 200 بطبيعه الحال ب 45 درهم الكيلو. دونك التوتال هو 9000. دونك ستوك فينال سولون هاد لا ميثود هادي هو 200 كيلو ديما كيبقى لنا ب 45 درهم الكيلو. دونك هي 9000 درهم هي المونطون ولا فالور ديالو. دونك دابا هادو لي دو ميثود الاولين ديال الكومويان يونيتير بونديري ابري دونك في لا فان ديال لا بيريود ولا ابري شاك كونطري. دونك دابا نشوفوا لا ميثود الثانيه اللي هي لا ميثود دو لوبويزمون دي ستوك اللي حتى هي غادي نشوفوا فيها غنشوفوا فيها الفيفون وغنشوفوا فيها لي فون. دونك لا ميثود الاولى اللي غنبداوها هي الفيفون اللي هي فيرست ان فيرست اوت، يعني لو بروميي اونطري هو لو بروميي سورتي، يعني اول مارشونديز دخلات هي الاولى اللي غادي تخرج في الستوك. دونك كما قلنا كنشوفوا هاد لا فيش دو ستوك على حساب هاد لا ميثود فيفو. دونك كان عندنا ستوك انيسيال اللي هو 500 ب 40 درهم هي 20000. دونك لونطري اللي عندنا دابا حنا هنايا شحال عندنا 1500 ب 44 درهم هي 66000. دونك كنخليو لونطري ديالنا الاول ها هو وكنزيدو عليه كنخليو الستوك ديالنا انيسيال ها هو وكنزيدو عليه لونطري ديالنا ب 44 درهم 600. دونك دابا في السورتي ملي غنجيو نخرجو قلنا لو بروميي اونطري هو لو بروميي سورتي. لو بروميي اونطري هنايا هو ستوك اللي كان عندنا. دونك دابا حنا شحال غنخرجوا في التوتال هنا في هذا لو 16 غنخرجوا 600. دونك 500 بويسكو عندنا 500 في البروميي اللي هو ستوك غنخرجوا 500 هي الاولى منين حيت هي 500 اللي كاينه حنا خصنا نخرجوا 600. دونك غنخرجوا من القديم من القديم هو الاول كيخصو يخرج. دونك اللي هي 500 في 40 كنخرجوها بنفس القيمه ديالها هي 20000. كنزيدو نكملوا 600 باياش ب 100 منين غناخذوها من هاد 1500 وبشحال غنخرجوها ب 44 بالقيمه ديالها. دونك شحال بقى لنا حنايا في التوتال من 1500 من 2000 حيت خرجنا شحال 600. دونك كانت عندنا 500 زائد 1500 خرجنا 600 بقات لنا 1400. هاد 1400 اللي بقات لنا منين؟ بقات لنا من هاد 1500. دونك كنحطوا المونطون ديالها ولا المونطون ديال الكيلو باش كانت دخلات. دونك هنايا دابا لونطري جينا في لو 14 عندنا لونطري ديال 400. حنا ديجا هي عندنا 1400 ديما كنحطوا
ليستوريك ديما كنحطو شنو بقى عندنا في ستوك اللي هي 1400 وشحال دخلت 400 ب 52 درهم للكيلو هي 20800. دابا غنجيو للسورتي، دونك خصنا نخرجوا 700. دونك 700 غتخرج من الاول اللي عندنا هنايا شحال هو 1400. دونك غنخرجوا من هاد 1400 شحال غتبقى لنا من هاد 1400 غتبقى لنا 700 دائما بنفس الثمن ديال الكيلو، وهاد 400 ما وصلناهاش دونك كتبقى هي. دابا غنجيو نخرجوا 900 بيسكو غنخرجوا 900. حنا في القديم شحال عندنا غير 700. دونك غنخرجوا هاد 700 هي الاولى ونزيدو نكملوا منين؟ نكملوا من هاد 400. دونك هي اللي كتجي موراها، دونك هي 200. دونك شحال غادي نخرجوها؟ بشحال غنخرجوها؟ نخرجوها بالثمن ديالها باش دخلات اللي هي 52. دونك غنخرجوها بالثمن ديالها. دونك شحال بقى لنا حنا في ستوك؟ بقات لنا 200 كيلو بشحال؟ بالثمن ديال، حيت بقات لنا 200 منين؟ بقات لنا 200 من هنا. دونك غادي تبقى بنفس البري باش دخلت اللي هو 52. دونك هي 10400. دونك هذه لا ميثود فيفو، يعني لو بروميي اللي كيدخل هو لو برومي اللي كيخرج. يعني ديما ملي كنجيو كنخرجوا من لونسيان كونتيتي اللي عندنا، ما كنخرجوش من الجديد. ديما كنخرجوا من القديم وحنا ماجيين، للجديد حتى كنساليو. دونك هذه لا ميثود فيفو في ليبويزمون ديلو. دونك غنمشيو لا ميثود ليفو لاست ان فيرست اوت، يعني لو ديرنيي هو اللي كيخرج الاول. لو ديرني اونطري يعني لا كونتيتي الجديده اللي دخلات ولا السلعه الجديده اللي دخلات هي الاولى اللي كنخرجوها. دونك العكس ديال لا ميثود هذه اللي شفنا ديال الفيفو. دونك هنا ستوك انيسيال هو عندنا 500 باش دخلنا في لو موا 6. دونك عندنا لونطري ديال 1500 كتبقى ها هي 1500 ب 44 ديالها، وها الستوك اللي كان عندنا ب 500 ب 40 درهم. دونك دابا جينا للسورتي، شحال خصنا نخرجوا 600. منين غنخرجوها؟ بويسكو دابا حنا غنخرجوا، دونك خصنا نخرجوا من الجديد. دونك منين غنخرجوا من هاد 1500. ال 500 غتبقى، وغادي نخرجوا من هاد 1500 بشحال غتبقى لنا؟ 900. وبشحال غنخرجوها؟ بطبيعه الحال غنخرجوها بالثمن ديال اللي هو 44. دونك دابا جينا لونطري، ديجا هي عندنا ال 500 ديال الستوك انيسيال، وديجا عندنا 900 بقات من لونطري الاول، ودابا ها هي عندنا اونطري الثاني اللي هو 400 درهم ب 52 درهم للكيلو. دابا غنجيو للسورتي، غنخرجوا شحال؟ خصنا نخرجوا 700. بيسكو غنخرجوا 700 خصنا نبداو ديما قلنا بالجديد، ديما السلعه الاخرى اللي دخلت جديده. دونك غنخرجوا 700، غنخرجوا 400 من هاد الاخرى 52، و300 اللي بقات لنا غنخرجوها من هاد 900. دونك شحال بقات لنا؟ بقات لنا هنايا في السولد بقات لنا ال 500 الاولى، وهاد 900 خرجنا منها 300. شحال بقات لنا؟ بقات لنا 600. السورتي الاخر اللي موراه خصنا نخرجوا 900. حنا في المارشونديز الاخرى اللي مازلنا منها غير 600. دونك غنخرجوا هاد 600، و 300 الاخرى غناخذوها من السلعه اللي قبل منها اللي هي من 500. دونك شحال بقات لنا من السلعه القديمه؟ هي 200. دونك 200 بشحال غتبقى لنا؟ بالثمن باش كانت دخلت اللي هو 40 درهم. دونك كما كتشوفوا ديما كنرجعوا، ديما كنبداو بالجديد هو الاول وحنا راجعين حتى للقديم. العكس ديال لا ميثود فيفو كنبداو بالقديم هو الاول وحنا ماجيين حتى للجديد. دونك هادو هما لي ميثود دو فالوريزاسيون دي سورتي. شفنا لا ميثود الاولى اللي هي كل موين unitaire pondéré en fin de période و سميتو ابري شاك كونتري، و لي ميثود ديال ليبويزمون دي لو اللي شفنا فيها الفيفو والليفو. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نديرو الجزء الثاني في ليفالياسيون دي سورتي اللي هو لو كونت دانفونتير بيرمانون. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم، والسلام عليكم.